كمان. افتح شمعة ولا يصير اروح لك بالتعب لان احنا ما نفتح واول ثالث كمان تحتاج فيه شمعة. طور جوي 17 2 خليك لي سيارة. بعد كده حل سجو يمك جيبها تن طاسة ايه هذا مجيها هاي مجيها هاي بوينات ما اعرف والله حسين اكو تعالوا زين عم ما فيش ايه لازم اي نشوف ما تقول واحد يشتغل ما يرضى ما تقول واحد يشتغل من اللي حرام هذا وقت قام الانجليز ما عليك ان شاء الله 100 سنه هذا عندي صوتك يا ولاد صوتك علي فاضل تعال يمين